Yo, tell me, how can I tell my friend to stop being scared? طرح النجم أحمد الفيشاوي البوستر الرسمي للفيلم عبر حسابه على إنستغرام وعلق: قريباً لايك فولو ويلا بينا نبدأ. اللوك في البوستر يبدو غامضاً ومخيفاً، مما يزيد من التشويق حول شخصية البطل، حيث تدور الأحداث في إطار الغموض كمسلسل أحمد فهمة سابقاً، وتدور أحداث خوف ورعب وصراعات نفسية تواجه الشخصية. والسماح يستهدف النساء، حيث استدمت الشخصية من الواقع لواقعه من شخص ارتكب هذه الجرائم بالفعل. من هو سفاح التجمع الحقيقي؟ من هو سفاح التجمع الحقيقي؟ الاسم الحقيقي للمتهم المعروف إعلامياً بصفعي سفاح 2023 التجمع هو كريم محمد سليم، أحياناً يكتب سويلم في بعض التقارير، مصري في أواخر الثلاثينات من عمره، وهو من أكثر الملفات الجنائية إثارة في مصر في 2024 إلى 2025. كيف بدأت القصة؟ في مايو 2024 بدأت أجهزة الأمن تتلقى بلاغات عن اكتشاف جثث لسيدات في مناطق صحراوية خارج القاهرة مثل بورسعيد والإسماعيلية. التحقيقات أثبتت أن هناك نمطاً متشابهاً في الجثث، آثار تعذيب وخنق، وقد تم التخلص منها بعيداً عن موقع وقوع الجريمة. تبين من الأدلة استخدم الرجل أدوات حادة وطرق عنيفة لتعذيب الضحايا بوضوح قبل قتلهم. في التحقيقات أقر المتهم بإعاداته العنيفة داخل الشقة قبل التخلص من الجثث في أماكن بعيدة عن التجمع. ربط الجرائم: بدأت الواقعة الأولى بالعثور على جثة في إسماعيلية، ثم في بورسعيد وغيره. الحكم القضائي في سبتمبر 2024 أصدرت محكمة جنايات القاهرة حكمها على المتهم بالإعدام. بحسب التحقيقات لم تعلن تفاصيل نفسية رسمية كاملة، لكن النيابة أثبتت المتهم كان على دراية بأفعاله ولم يكن يعاني من خلل يمنعه من المسؤولية القانونية. سيدات بعد استدراجهن إلى شقته في التجمع الخامس. فيلم سفاح التجمع. في المصادر الرسمية: طاقم العمل الفيلم من بطولة أحمد الفيشاوي الدور الرئيسي، انتصار رنا رئيس مريم الجندي سينتيا، خليفة آية سليم يسرى المسعودي جاسكا حسام الدين، وأسماء أخرى من النجوم العمل، من تأليف وإخراج محمد صلاح العزب وإنتاج أحمد السبكي، وهي أول تجربة إخراجية للعزب في السينما. قصة الفيلم حسب التسريبات المؤكدة: